السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبتي. ما زلنا مع سلسلة تفسير الأحلام، وده اللقاء الرابع والأخير في تفسير رؤية الكلب. النهاردة هنتكلم عن رؤية الكلب بالنسبة للمرأة الحامل والمرأة المطلقة. بالنسبة للكلب الأبيض، بالنسبة للمرأة المطلقة، دي عبارة عن مشاكل هتأتيها من الزوج حتى بعد الطلاق. وبالنسبة للمرأة الحامل مشاكل في الحمل نفسه. طب رؤية الكلب الأبيض أو شراؤه بالنسبة للمطلقة مشاكل هتأتي من أهل الزوج. وبالنسبة للحامل دي تغلبها على بعض مشاكل الحمل. تمام كده؟ طب بالنسبة للكلب الأسود، الكلب الأسود رؤيته عبارة عن أشخاص مقربة يريدون تعكير صفوك. في ناس قريبة منك عاوزين يغموك وخلاص، عايزين لك مشاكل بأي طريقة. ده بالنسبة لرؤية الكلب الأسود للحامل والمطلقة. اقتراب الكلب منها، الكلب الأسود، دي ناس حاقدة عليك. رؤية أنثى الكلب الأسود دي بشارة من الله سبحانه وتعالى، بيقول لك خلي بالك في امرأة سيئة السمعة تريد أن تتقرب منك. في واحدة مش كويسة بتحاول تتعرف عليك. عضة الكلب الأسود في المنام مشاكل في الحمل بالنسبة للمرأة الحامل. وبالنسبة للمرأة المطلقة عضة الكلب زيادة مشاكل على المشاكل الموجودة عندها. ندخل على الجرو. الجرو اللي هو الكلب الصغير بالنسبة للحامل حسد وتحتاج إلى رقية. خلي بالك، تحتاج إلى رقية. في مشكلة في موضوع الحسد ده، وانت محتاجة معالج يرقيكي، اي حد يرقيكي، معالج او حتى انسان متدين من اهل بيتك لازم يرقيكي الرقية الشرعية. عضة الجرو الصغير بالنسبة للحامل اصدقاء مخادعون. طب ندخل على المطاردة. لو ان في كلاب بتجري وراكي او انت بتجري وراها، كون ان انت تشوفي نفسك في المنام ان الجرو الصغير، كلاب صغيرة كده بتمشي جنبك، دي ناس صادقة وبتخاف بالفعل عليكي، بتخاف عليكي. لما يبقى في مصاحبة ما بينك وما بين الكلب في المنام، الكلب ماشي جنبك وانت مش خايفة منه ولا هو مقلق منك، وتحس ان في ود وألفة ما بينك وبين الكلب، دي بشارة من الله سبحانه وتعالى، بيقولك ان في اصدقاء حواليكي بيخافوا عليكي. اما اذا هاجمك لهذا الجر بشراسة، دي مشاكل جايه في الطريق. طب اغلاق الباب على الكلب في مهاجمته عليكي. لو انت مثلا في المنام شايفه نفسك قاعده في اوضه في كلب جاي يدخل عليكي، فانت قمتي قفلتي عليه الباب، او انت دخلتي في مكان وقفلتي على نفسك الباب، دي عباره عن بشاره كويسه ان انت هتتخلصي من المشاكل اللي هتدخل عليكي. ده بالنسبه لرؤيه الكلب بالنسبه للحامل والمطلقه. انتظرونا في اللقاءات القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.